البنات حيكون في لاشين ديال تيبان ناتوريل. جيت لكم اليوم بلا فيديو ديال لي فافوري ديالي. درت لكم كيسيونير في لاباج بغيتو بجوج لي فافوري والواتس ماي باك. دونك قلت ندير لكم في الاول لي فافوري وان شاء الله غاتجيو الواتس ماي باك من بعد. دونك كيف ما قلت لكم غندير لكم 10 برودوي بالحساب. هاد الخطره هي دي فلوب، الخطره الاخرى ما كانوش دي فلوب، مي هاد الخطره إليا دي فلوب. حاجه اخرى بغيت نوريكم قبل ما تبدا لا فيديو البنات. هاد لي برودوي سي لا في بيرسونيل ديالي زعما، حيت كاين دي برودوي يقدروا يعجبوكم وما يعجبونيش انا. الخطره اللي فاتت قلتها لكم جاني ان كومونتير جونغ يا با دو برودوي مارك. انا باقي كنقرا دونك ما كنديرش دي برودوي اكسيسيف غاليين بزاف. لقينا الكومنتار نبداو باول فافوري هو هاد الكريم كليدين ديال ايف روشي. واعره بزاف البنات. هاد الكريم زوينه بزاف، هيدرات سوبر بيان بالارنيكا. هادي الاوريجينال ديالهم دايره 26 درهم، دونك رخيصه بزاف زعما بور سكيلي زعما فريمون زوينه بزاف. جو الكونساي الا كنتو كتقلبوا على شي كريم هيدراتون. عندي دو فلوب ديال دي كريم هيدراتون. كاينه هاد ميكسا انتونسيف بو سيش انتي ديسيشمون، ما تدير والو. ما باش تخرج كاع هي غوز شي شويه. ما عرفتش كتجيني ما كترطبش ليا يدي، ما عرفتش جي با دو تو ما عجبتنيش، ما حسيتش بهيدراتاسيون معاها. كنديرها وكنعاود نديرها اي صافي فريمون غيان. دونك البنات سولتكم في لاباج كاين اللي عجباتو بزاف وكيقول لك هي الكريم اللي كيدير. انا ما لاقتش ليا، جو سي با، ما فهمتش علاش. دونك فوالا. انا ندخل فلوب في الكريم هي هادي اوليف اويل. بنات اللي تبعيني في الانستغرام عرفتوني متى شريتها وداكشي. كانت في مرجع في كارفور دايره شي 11 درهم. قلت فوالا تيستي اون كريم دو بلوس هيدراتونت خشاب الصاك ديالك، دونك ما خاسر والو. مي بنات الريحه ديالها عرفتي داك الشامبوان اللي كنا كنديرو شحال بري بلوس هادشي كوداكشي بونطيل. هذيك الريحه ديال الشامبوان ومجهده بزاف، يعني بحال شي شامبوان في يدك وكتكتكتكتكتكت فيه انسوبورطابل. ما قدرتش، الريحه ضرتني في راسي باسكو ما كنحملش الروايح مجهدين. مي سينون كوتي هيدراتاسيون سا هيدرات شويه، حيت دابا كديرها ماما لرجليها اي سافا فهمتي. مي في يديك جو بو با سوبورتي لودور سي. المهم انا جي با بو سوبورتي لودور ديالها. غندوزو تاني حاجه هي واحد الكريم من عند فارماسي. هادي كديرها مسكن للالم، هي شويه ماشي غاليه، مي الا شتي لو فوق هكذا راه دايره 100 درهم، فيها 4 صلاحيه. حنا دابا تقريبا شي عام وهي عندنا في الدار. اي فوالا. الله على ريحتها، يلا وصلت خدها هكذا فهاديك ريحه البسباس ديال داك الانيس وداكشي هيبر رافريشيسونت. هادي الا كنضرك ظهرك، كنضرك رجلك، كنضرك اي بلاصه فيها قطعه اللحم، فيها شي حاجه بحال هكذا، كديرها. ماشي غير ساتوكام، حنايا في الدار كنستعملوها كلنا، جدي جداتي انا ماما اختي كلشي كيديرها. انا فاش تهرسنا رجلي جو سي كو سي با بيان، جو سي كو سي با بيان نماستر رجلي، مي غير كنت كنحطها عرفتي كنت كنحط برجلي غير تقطع عليا، كنت كنحطها غير من الفوق جو ما سبامي والو، غير باش كتمغلاكس رجليا وكتديرها فريمون. بلات هادي جو الكونساي نعاود كوموندينا واحده اخرى حيت فريمون رائعه صراحه. زعما ميرمي برودوي توب دو شي توب. دابا ندوزو لي شوفو. بغيت ندير لكم على هاد لو شامبون هذا، سي شامبون الوي فيرا ديال ما عرفتش صناعه بالمغرب، ما عرفتش. هذا كيبيعوه دوك العائلات اللي كيبقاو يديروا دوك الجمعيات دوك التعاونيات. اي فريمون كاين في سيدي عثمان، بنت كازا اللي كتعرفوا سيدي عثمان كاين تما داير بحال هكذا. انا خديت 3، خديت واحد ديال الحشيش جو سي با، خديت واحد ديال لافوكا وخديت هذا ديال الوي فيرا. البنات هاد الشامبوانات عمرني ما شفتي شامبوان ناتوريل بحال هكذا كيهيدراتيو واعر بزاف. ديجا كنت وريت لكم شامبوان د لافوكا في لاباج فيسبوك، في كونت انستغرام و سناب شات. هذا هو اللي كنتستي دابا، لون خضر، ريحته زوينه، هيدراتاسيون واعره. غادي نحاول نشوف لكم لادريس اكزاكت ونديرها لكم في لاباغ دافو. مي غير باش نقول لكم البنات الا لقيتو شي حاجه ناتوريل شعركم سي ميو، شي حاجه ناتوريل تاكلوها، شي حاجه ناتوريل ديروها لوجهكم سي بوكو ميو، لانه
داكشي الاخر سي كيضرنا من بعد. دونك فوالا هذا سي شامبوان غزال بزاف جو بونس مثل جمعيه الكوثر جو بونس كاينه في سيدي عثمان. ثاني حاجه كنستعملها في شعري سي ماسك انتي شوت ديال ناتور اسانس. هذا لو ماسك زوين بزاف قربت نساليه تيرمون جادور لوتيليزي صراحه. جادير السيمانه هو السيمانه لوفيا. هذا باش كيعجبني سي كو فاش كديريه في شعرك ما كيبقاش لك الشعر مهدم. انا زعما بيرسونيلمون وما كي فاش كتجي تغسليه تحيديه ما تبقاش معلوق لك في شعرك. هذا زوين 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 بزاف صراحه. لو فيت انتي شوت ولا ماشي انتي شوت جي ريان ريماركي مي كنشوف غير ليدغاتاسيون انا حيت شعري كانوا درت ليه بزاف التخبيقات بزاف لي شامبوان تيستيتهم فيه مسكين حتى ولا حالته. ودابا جاساي بلوس دو شيرشي هذاك الشامبوان اللي ما يخليش ليا التقصر في شعري. هذا صامد بوكو باش يبقى شعري يدغاتي مده طويله في السيمانه. اما سكرول كو جيتيليز هو هاد الغسول ديال لا فالي دو روز جو بونس كاين بارتو عند الطاره وداكشي داير بحال هكا. جو جامي تيستي على وجهي جو بونس كو غنتيستي اليوم على وجهي حيت فيها الوجه الشعر مي ما عمرني ما تيستيتو على وجهي. كنت تيستيت هذاك اللي كان عندنا قبل منه هذا الدوزيام كوناشيت ريحته البنات غزاله بزاف فيها ريحه الحامض وريحه الافوكا حتى على الوجه زوين بزاف في الشعر. جو راكونت ميم با البنات اللي كيبغيو يديروا الغسول ما فيهم ليش الغسول من عند الطيابه ويصاوب الغسول. هذا سي في واجد ناضي غسول او بلانت ناتوريل ديال لا فالي دو روز. ويا بنات شنو هما لي ماسك ناتوريل اللي كديروا لشعركم ولا ماسك ناتوريل اللي كديروا لوجهكم صافي غير بليزير د تيستي حيت دابا وجهي ولا حالته وشعري ولا حالته. دوزو راندوم عندي هاد لو تي ديتوكس تاع فلو ما عجبنيش لو كو ديالو شريته من بيم كانوا دايرين بزاف د انفيوزيون. هذا سيتي لو ديتوكس اي فريمون ما عجبنيش ما قدرتش نشربو باسكو فيه واحد لو كو شي شكل جاتني فيه بحال ريحه الحنه. سي تاع فلو. قولوا لي نتوما واش عجبكم الا شريتوه من بيم. سينو نسيتو دوك لي انفيوزيون الاخرين اللي كانوا معاه باسكو كان نيميرو 1 نيميرو 2 هذا سي نيميرو 9. قولوا لي واش عجبكم ولا لا. غندوزو لاخر حاجه سي لو ميكاب و جي با بوكو دو ميكاب هاد السيمانه هاد السيمانه هادي بديتي على جو سي فريمون مالاد نقول نابورت كوا. كاين هاد لو فيرني كو جو بورت اليوم تاع ايف روشي فريمون رائع خديتو ب 39 درهم. نوريكم لا بروس كديري جوج جرات لا بروس. هادي سي اون سول كوش ما درت لا كوش اخرى فوق منها سي ايبر اوباك كينشف دغيا اي فريمون جيتي ترو ساتيسفيت صراحه. زوني حسن تاع فلورمار سي لو بوا دو باهيه هذا اللي عندي انا صوتي مشى لنا جو سافا. دونك فوالا ثاني حاجه سي سكو جو بورت اجوردي في ليفر ديالي سي هاد لو ماكسيمور سي لو ميستيك بلام هو rien à dire. كيعطيك داك لي ليفر بوبوز كيعطيك وريكم لي ليفر ديالك حالتهم باش كدير روج على ليفر كدير هو فوق منهم كيجيو لي ليفر ديالك بحال ايسون ايبر هيدراتي وزوين بزاف. لا كولور ما كتخرجش بحال اللي هي هنايا سي ان سورت دو روج بيبي روز بيبي شي حاجه بحال هكذا. انا جي لابريسيون فاش كنديرو كيعطيني لي ليفر دو بيبي. فوالا جادور فريمون هذا ما كيتلصقش و كيبقى جاد قد ما بقيتي بغاه. انا ديما صحباتي كيقولوا لي مشيتي عاودتي فكرتي ولا شي حاجه باش كنمشي بين 12 و 2 كنقول لهم لا فريمون ما عاودتش اللي درتو قبيله رائع. صافي كو الا شربتي الماء مثلا ولا كليتي بزاف كيتمسح صراحه ماغاديش نزيدو فيه. دونك فوالا البنات وصلنا لافان تاع هذا الفيديو جيسبر فريمون تكون عجباتكم. جو فاي دو كرو بيزو نقول لكم